كانت أني بتودع حبيبها جيسون قدام باب البيت عشان هو كان مسافر للجامعة ومش هتشوفه لوقت طويل. فجأة مامته طلعت من البيت وكانت عايزة جيسون يدخل. اضطر جيسون يسمع كلام مامته ويدخل، وبعدها أني ركبت عربيتها، غيرت هدومها بسرعة في العربية ونزلت منها. راحت يبيت جيسون تاني، بس المرة دي كانت متخفية عشان تدخل من شباك أوضة جيسون. وهي بتنط من على السور هدومها شبكت في الحديد ووقعت على الأرض. قامت جارية بسرعة قبل ما أي حد يشوفها. فضلت تحاول وتعافر لحد ما وصلت لشباك أوضة جيسون. اتخض جيسون لما لقاها داخلة عليه من الشباك. قالت له إنها عايزة تقضي معاه الليلة وتودعه قبل ما يسافر، لكن مامته عرفت إن في بنت في الأوضة واتصدمت من تصرفاته. وهي بتهرب أني وقعت من الشباك. في نفس الوقت ده شفنا بنت تانية اسمها كايلا مع حبيبها تيم، كانت بتكلمه عن غيرتها وإنها ما بتحبش تشوف أي بنات تانيين بيكلموه. فجأة تيم اكتشف إن أخوه الصغير كيلان مستخبي في الدولاب وبيتفرج عليهم. قام يجري وراه عشان يتخانق معاه. كايلا شافت موبايل تيم ولقيت بنت اسمها مونيكا بتبعت له رسايل. لما تيم رجع شافها وهي بتفتش في الموبايل ورمته على الحيطة وهي متعصبة. في الوقت ده بالظبط شفنا بنت تالتة اسمها ستيفاني وهي عاملة فخ المدير مدرستها شان كمان. كانت بتحاول تغريه عشان يقرب منها، لكنه اتصدم لما لقاها بتصور كل ده عشان تفضحه. السبب هو متحرش وبيتحرش بيها وبكل بنات المدرسة. هددته إن ما قدمش استقالته ومشي من المدرسة هتنشر الفيديو وتفضحه، وحذرته إنه ما يحاولش يقرب منها تاني. تاني يوم اتجمعت أني وكايلا وستيفاني عشان هما صحاب قوي ومعاهم صاحبتهم ميشيل. كانوا راكبين مركب صغير في البحر. أني حكت لهم على اللي حصل بينها وبين جيسون. ستيفاني قالت لها إن جيسون ده حيوان. بعدها وصلوا لحفلة بداية السنة الدراسية والطلبة كلهم كانوا متجمعين. شاب اسمه براد جه وحاول يتعرف على ستيفاني. كان باين عليه إنه مغرور وشايف نفسه. قالت له إن لو هو آخر راجل في الدنيا مستحيل تفكر فيه، وسابته ومشيت. كايلا حاولت تصالح تيم عشان اللي حصل بينهم، لكن تيم كان غضبان جدا. عرفها إنها بعتت رسالة لمونيكا بتقول لها إنه مريض ومرضه خطير ومعدي، وكل ده عشان تبعد عنه أي بنت. قال لها إنه خلاص سابها. بعدها أني اتصلت بجيسون مكالمة فيديو واتفاجئت إنه في حفلة وسكران ومش مهتم بيها ولا بالمكالمة. راحت لصحابها وهي متعصبة، حاسة إنها البنت الوحيدة اللي ملهاش حبيب. بالليل قعدوا البنات مع بعض وكل واحدة منهم قررت إنها تخطط إنها في السنة الجديدة تصطاد شاب جذاب من شباب المدرسة. كل واحدة اتكلمت عن الشاب اللي نفسها ترتبط بيه، واتفقوا إنهم لازم يتحدوا ويلاقوا حبيب قبل حفلة نهاية السنة. تاني يوم البنات دخلوا المدرسة في كامل أناقتهم، وكل اللي في المدرسة انبهر بجمالهم وخطفوا الأنظار. بعد كده كل واحدة راحت حصتها. ميشيل كانت بتجري عشان متأخرة على الحصة، وفي نفس اللحظة دي شافت شاب اسمه جرانت. جماله سحرها فخبطت في الباب خبطة جامدة. جرانت راح لها عشان يطمن عليها، لكن هي مثلت إنها كويسة وما تأثرتش رغم إن الخبطة كانت قوية وبقها نزف. بعدها كايلا حاولت تصالح تيم تاني وجابت له القهوة اللي بيحبها، بس تيم ما كانش عايز يرجع لها. كايلا اتضايقت وقعدت لوحدها. شافها جرانت وقرب منها وقعد معاها، طلب منها تديله القهوة اللي كانت جايباها لتيم عشان تخليه يغير. الفكرة عجبت كايلا وادت قهوة تيم لجرانت. ستيفاني كانت في تدريبات كرة الطائرة وفجأة رمت الكرة على الطالب الجديد، خبطت في دماغه ووقع. راحت له عشان تطمن إنه لسه عايش، وعرفنا إنه جرانت. بان على ستيفاني إنها عجباها عشان وسامته. لما أني رجعت البيت قالت لباباها كيفن إن عندها امتحان مهم بكرة وهتفضل قاعدة في أوضتها تذاكر، لكن لما طلعت الأوضة كلمت جيسون مكالمة فيديو. في نفس الوقت ده كيفن لقى إيلين جاية تزورهم ومعاها كيكة عملتها بنفسها. عرفته على ابنها جرانت وإنهم لسه جداد في الحي. كيفن استقبلهم ورحب بيهم، وعرف من إيلين إنها مديرة المدرسة الجديدة اللي أني بتدرس فيها وإن جرانت زميلها. تاني يوم في المدرسة إيلين عرفت نفسها للطلبة كمديرة جديدة بعد ما المدير شان كمان قدم استقالته فجأة. ستيفاني فرحت عشان خطتها نجحت وانتقمت منه. كايلا راحت لجرانت ومعاها قهوة عشانه وقصدت تديها له قدام تيم، ودلعت على جرانت عشان تخلي تيم يغير أكتر. وفعلا أول ما جرانت مشي تيم راح لها وسألها مين الشاب اللي كانت واقفة معاه. عرفته إنه اسمه جرانت وبقى صديقها المقرب. بان عليه الغيرة والضيق عشان هما لسه سايبين بعض من 3 أيام بس. جرانت حاول يتكلم مع أني ويتعرف عليها، فقالت له إنها
مرتبطة وحبيبها في الجامعة، لمح لها إن علاقات النت دي مش بتنجح. ده ضايق أني منه. لما ستيفاني وميشيل كانوا قاعدين سوا، ميشيل اتصدمت إن ستيفاني بتبص على جرانت بإعجاب واتوترت جدا عشان هي كمان معجبة بيه من أول مرة شافته. ميشيل قررت إنها تراقب جرانت وقصدت إنها تقع قدامه تاني عشان يساعدها زي المرة اللي فاتت. فضلت ميشيل تبص لجرانت بنظارات حب وإعجاب قوي. جرانت خدها لغرفة الطوارئ بتاعة المدرسة عشان يتأكدوا إن الواقعة ما أثرتش عليها. هناك أوليفر قدم المساعدة لميشيل. في نفس الوقت ده ستيفاني راحت قعدت مع طالب اسمه أيمد وسألته عن جرانت عشان شافته كان قاعد معاه. قال لها إنهم كانوا سوا في معسكر فرقة العازفين وإن جرانت عازف ساكسوفون شاطر. ستيفاني طلبت منه يخلي جرانت يعجب بيها، لكن أيمد رفض عشان هي بتحب توقع الشباب في حبها عشان تخدعهم. وكمان جرانت ذوقه مختلف في البنات وما بيعجبش بأي بنت. لما ستيفاني عرضت فلوس على أيمد عشان يوافق على خطة ستيفاني، بص لجرانت بسرعة ووافق على خطة ستيفاني. في المكتبة جرانت كان قاعد بيذاكر. جت آني واتفاجئت بوجوده. كانت متضايقة عشان أكيد هيحاول يقرب منها تاني، وعدها إنه مش هيضايقها ولا هيتغزل في جمالها تاني وهيحترم إن ليها حبيب. عرض عليها إنه يساعدها في دروس الفرنساوي عشان حاسس بالوحدة في المدرسة لأنه لسه طالب جديد. آني وافقت بس بالشرط إنهم يكونوا أصدقاء وبس. بعدها آني وجرانت قضوا أغلب وقتهم في المدرسة سوا. أمد وستيفاني كانوا بيراقبوهم. في يوم جرانت كان مع آني وبيكلمها وعرفها إن باباها ومامته على علاقة ببعض وقصة حب. آني اتفاجئت جدا. في الوقت ده ستيفاني كانت عند أمد في أوضته ولقت صورة ليهم سوا وهم صغيرين. اتأثرت جدا بالصورة دي عشان زمان كانوا أصحاب قريبين وبعدوا عن بعض بسبب خناقة حصلت بينهم. سألت أمد ليه لسه محتفظ بالصورة دي. قال لها إنه بيحبها عشان شكله فيها حلو. تاني يوم كيفن أجبر بنته آني إنها تحضر الحفلة اللي عاملاها إيلين في بيتها عشان عايزة تتعرف على كل أهل الحي. آني اتفاجئت إن كل صحابها البنات موجودين في الحفلة وإنهم كمان يعرفوا جرانت، ووضح عليهم كلهم إنهم معجبين بيه واختاروه يكون حبيبهم. قررت تاخدهم على جنب عشان تتكلم معاهم. قالت لهم إن الواضح إن كلهم معجبين بجرانت. كل واحدة بدأت تقول ميزة عجباها في جرانت. ستيفاني كانت حباه عشان هو الوحيد اللي ما حاولش يتحرش بيها. كايلا ردت عليها وقالت لها إن ده أكيد عشان هو مش معجب بيها ومش شايفها أصلاً. ستيفاني اتضايقت منها. آني هدتهم وفكرتهم إنهم أصحاب وإخوات وما ينفعش شاب يفرق بينهم، لكن ستيفاني اتريقت على كلامها عشان شافتها وهي بتقضي وقتها كله مع جرانت. آني قالت لها إنه بيساعدها في الفرنساوي، ده غير إنها مرتبطة بجيسون. في الوقت ده جرانت قطعهم عشان يرجعوا للحفلة. ستيفاني حاولت تستولى عليه وتتكلم معاه طول الوقت. كايلا قررت إنها تتسلل لأوضة جرانت عشان تعرف عنه أكتر. جرانت كان عايز يهرب من ستيفاني عشان زهق منها وطلع أوضته عشان يبعد عنها شوية. آني اتصدمت من اللي بيحصل عشان جرانت كده هيشوف كايلا في أوضته وطلعت وراه عشان تساعد كايلا تهرب، لكن جرانت قرر يعترف لآني إنه معجب بيها. آني بسيته عشان تشغله عن كايلا وما يشوفهاش. في الوقت ده كايلا صورتهم بالموبايل. آني اتصدمت من اللي عملته وضربت جرانت بالقلم بسبب البوسة. كايلا جمعت البنات عشان توريهم الصورة واستغربوا جدا وواجهوا آني عشان لسه كانت بتقول لهم إنها بتحب جيسون. حاولت تفهمهم إنها كانت بتعمل كده عشان تنقذ كايلا، لكن ستيفاني قطعتها عشان متعصبة جدا لأن جرانت أول شاب في حياتها يرفض يكون معاها. بالليل آني صحيت من النوم مصدومة عشان حلمت إنها مرتبطة بجرانت. في المدرسة كانت متوترة جدا لما شافته قدامها ومشيت بسرعة بعيد عنه قبل ما يكلمها، وقررت إنها تسافر لجيسون وتقضي وقت معاه. لما وصلت آني للسكن اللي فيه جيسون اتصدمت لما لقيته بيخونها. جيسون راح وراها عشان يتكلم معاها واعتذر لها عن اللي شافته. قرر يتكلم معاها بوضوح لأنه مش عايز يكون في علاقة مع واحدة في مدينة تانية عشان المسافات والسفر بيخلوا العلاقة مملة، ده غير إن بنات الجامعة حلوين وصعب ما يحبوهمش كلهم. آني قطعته ساعتها وقالت له إنها مش زعلانة لأنه مش الشاب اللي هي تستاهله. ميشيل راحت لستيفاني وقالت لها إن شكلهم هما الاتنين اللي هيخسروا الاتفاق عشان جرانت مش مهتم بيها وهي كمان ما لقتش حد يكون حبيبها وهيروحوا حفلة آخر السنة لوحدهم، عكس آني اللي عندها جيسون وكايلا اللي لسه تم متعلق بيها. ستيفاني ردت عليها وقالت لها إنها مش هتخسر وهتكسب الاتفاق. بعدها ميشيل قررت تروح لأوليفر وحاولت تقرب منه لأنه مفيش حد معجب بيها غيره وهو الفرصة الوحيدة اللي قدامها. في نفس الوقت ده كايلا اتكلمت مع تيم وهي بتعيط وسألته علاقتهم ممكن توصل لإيه لأنها مش عارفة تكون مجرد صديقة وهي تستاهل تتحب زي ما هي بتحبه، وسابته ومشيت. بالليل آني كانت قاعدة في أوضتها حزينة وباباها دخل عشان يقعد معاها ويواسيها. تاني يوم بالليل كان في حفلة موجود فيها ستيفاني وكايلا وميشيل. كايلا قررت تقول لهم إن جرانت معجب بآني وما ينفعش أي واحدة فيهم تحبه. ستيفاني والبنات قرروا إنهم يكلموا آني عشان تيجي الحفلة. ميشيل راحت لها البيت لكن في الطريق خبطت أوليفر بالعربية غصب عنها
عنها. قال لها إن هو اللي وقف قدام العربية عشان عايز يتكلم معاها. لما ميشيل وصلت لبيت آني قالت لها إنها لازم تيجي الحفلة عشان جرانت بيحبها وعايز يكون معاها، وإن الاتفاق اللي عملوه قرروا يلغوه. آني فرحت ساعتها. في الحفلة تيم قرر إنه يرجع لكايلا لأنه بيحبها ومش عايز يبعد عنها. أما ستيفاني بدأت تحس إنها معجبة بإيماد. لما براد اتريق عليها إيماد دخل عشان يدافع عنها. براد ضربه في الوقت ده، دخل لها تتعصب وضربت براد بالبوكس جامد. قررت إنها تظهر للكل حبها لإيماد وقربت منه. هو فرح جدا لأنه بيحبها من وهم صغيرين. بعدها بشوية آني وصلت الحفلة واتصدمت من وجود جيسون وإنه بيتكلم مع جرانت. من غيرته لما عرف إن آني بتحب جرانت قرر إنه يقول له على موضوع الاتفاق وإنها عايزة ترتبط بيها عشان ما تبقاش لوحدها من غير شاب في حياتها. جرانت كان مصدوم من اللي بيسمعه. حاولت آني تدافع عن نفسها لكن جرانت ساب الكل ومشي. البنات قعدوا مع آني عشان يواسوها لكن هي كانت فرحانة عشانهم، عشان كل واحدة لقت الحب اللي بتتمناه. جه يوم حفلة نهاية السنة وآني راحت مع صحابها بالرغم من إنها ما عندهاش حبيب. فجأة لقت كل اللي في الحفلة عامل لها مفاجأة. جرانت جه الحفلة عشانها. فرحت جدا ساعتها وأول ما شافته قربت منه. صحابها فرحوا عشانها وعشان خطتهم نجحت وقدروا يوصلوا الحقيقة لجرانت، وهي إن آني بتحبه بجد وما اشتركتش معاهم في خداعه. بعدها جرانت خد آني ومشوا من الحفلة. كان مجهز لها خيمة وورد وشموع في ملعب المدرسة. آني قالت جرانت إنها مبسوطة عشان لقت أخيراً الشخص اللي يستاهلها ويحسسها إنها مميزة. وبس كده الفيلم خلص.